Bon, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، كما قلت championnat حبست un mois. الحمد لله on a profité في هذا le mois هذا باش نبريباريو مليح la phase retour اللي ما راحش تكون سهله و la compétition africaine هذه. الحمد لله on a bien préparé les objectifs هذوما. حنا ان شاء الله كما قلت عندنا خرجه افريقيه، ان شاء الله راح نشرفوا. Justement بدرو، يعني شبيبة القبائل malgré يعني تعاني كما يقولوا في البطوله، لكن عادات وتقاليدها يعني الافريقيه. Voilà, exactement. شبيبه كما قلت فريق كبير وعنده l'habitude باش يشارك في البطولات الافريقيه. احنا الحمد لله احنا راح ان شاء الله راح نمدوا كلش باش نشرفوا الفريق شبيبه القبائل ونشرفوا الرايه الوطنيه ان شاء الله. فريق راح يتخاصموا يعني حتى المرتبه الاولى في هذا، est-ce que يعني كما يقول عندكم معلومات على هذا؟ لا لا، هي تاوعوا ولا عندكم معلومات؟ لا لا، هي compétition africaine، ما حش يكونوا مباريات ساهلين. حنا على بالنا رانا واجدين مليح les matchs هادوما. كما قلت لك ما كاش مباراة سهلة، راح ان شاء الله نمدوا كلش باش نعودوا بنتيجة ايجابية ان شاء الله. Les matchs في l'Afrique ما حش يكونوا ساهلين par rapport la météo، par rapport voilà الرطوبة. احنا ان شاء الله رانا واجدين لهاد المباريات وراح ان شاء الله نكونوا واجدين ان شاء الله مليح le jour J ان شاء الله باش نعودوا بنتيجة ايجابية. Oui, bien sûr، كما قلت لك عندنا les trois objectifs هادوما. Par rapport les supporters، كما قلت لك حنا على بالنا بلي ما فرحناهمش في la phase aller. Notre objectif باش ان شاء الله راح نونطاميو les objectifs هادوما اللي عندنا، ان شاء الله نمدو فيهم كلش باش نشرفوا المايو اللي رانا رافدينو ونفرحوا les supporters ان شاء الله ديالنا ان شاء الله. Merci mon frère. صحيح.